رجل مات كان يعشق كلبا. السابعة مساء، أين أنت يا روبيو؟ أيها الكلب الذي يحمل الشمس في عينيه. السابعة والنصف، لا تخرجوني لأي نزهة. طريق نزهة الصباح نبتت فجأة حافة في منتهى. السابعة واربعون دقيقة، أين أنت يا روبيو؟ أيها الكلب الذي يحفظ طرق الحبيبات. أيها الكلب الذي ركض مثلي كلما اختصرت الطريق لفتنة امرأة أو أدخلني النبيذ في مفازات شديدة. السابعة وخمسون دقيقة، أين أنت يا روبيو؟ رشحت فوقنا خيباتنا معا كلما حركها عازف البيانو الأعمى. وحده كان يرانا تحت ضوء عينيه المشعتين في الأعماق. الثامنة وعشرون دقيقة، ميتا سمعت نباحك. أراك الآن يا روبيو، أيها الكلب الذي مات في الطريق الطويل.